الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. وقال سبحانه وتعالى في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. معاشر المسلمين، في ظل ما تمر به بلاد فلسطين وما أصيب به إخواننا من محن وكرب وحصار وقتل وهدم وتشريد واقتحامات وهتك للأعراض ونهب الديار، وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. لمثل هذا يذوب القلب من كمدي إن كان في القلب إسلام وإيمان. عباد الله، موالاة المؤمنين ونصرتهم من مقتضيات الإسلام ولوازمه. قال الله سبحانه وتعالى: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. وقال سبحانه وتعالى: إنما المؤمنون إخوة. وقال صلى الله عليه وسلم: مثل المسلمين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل جسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. وقال صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا وشبك بين أصابعه. والمؤمنون عباد الله في مشارق الأرض ومغاربها قلوبهم واحدة كجسد واحد ومصابهم واحد. قال صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله. وفي رواية: ولا يسلمه، أي ولا يسلمه ولا يتركه للعدو. رواه مسلم. عباد الله، وما نزل بلاء ومصيبة وعدو صائر على المسلمين إلا بسبب الذنوب والبعد عن الدين. قال صلى الله عليه وسلم: يوشك أن تتداعى عليكم الأمم كما تتداعى الأكلة إلى قصعتها. قالوا: ومن قلة نحن يومئذ يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: بل أنتم يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل
ينزع الله من قلوب عدوكم المهابة منكم ويقذفن في قلوبكم الرعب ويقذف في قلوبكم الوهن. قالوا: وما الوهن يا رسول الله؟ قال: حب الدنيا وكراهية الموت. رواه أبو داود. وقال صلى الله عليه وسلم: ما نقض قوم عهد الله ورسوله إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذوا بعض ما في أيديهم. رواه ابن ماجه. معاشر المسلمين، في هذا الوضع ونحن في حاجة إلى الرجوع إلى الله، في أشد حاجة إلى الرجوع إلى الله والانطراح ببابه والتضرع بين يديه، فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا وكي يكشف عنا ما نحن فيه من البلاء والمحن. عباد الله، فلتكن قلوبنا مع إخواننا ودعواتنا لهم وأموالنا مبذولة للتخفيف عنهم، وإن الدعاء سلاح المؤمن وهي الجند الذي لا يغلب ولا يهزم. وإن الله سبحانه وتعالى وعدنا بالنصر وهو لا يخلف الميعاد. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. وقال جل في علاه: إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد والله متم نوره ولو كره الكافرون. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم. فقد صدق وعد الله وأتم نوره في حياته عليه الصلاة والسلام وكمل الدين ورفعت راية الإسلام خفاقة في مشارق الأرض ومغاربها، وما تزال تظهر هذه الحقيقة بين الفين والأخرى رغم كل الظروف ورغم كل الحروب التي تشن على الإسلام وأهله، وأن المستقبل لهذا الدين. قال صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين على من ناواهم لا يضرهم من خذلهم، وفي رواية: لا يضرهم من خالفهم ولا من خذلهم حتى يأتي أمر الله وهم على ذلك، وفي رواية: وهم بأكناف بيت المقدس، والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين، استغفروه إنه هو الغفور الرحيم.